إذن في حوار خاص استقبلنا المدير العام لمولودية وهران السيد شريف الوزاني سي طاهر للتطرق إلى عدة مواضيع خاصة لمولودية وهران فنية منها ورياضية وإدارية. سنتحدث بطبيعة الحال على قضية تسديد أموال كافالي وأيضا الأجور العالقة لبعض لاعبين مولودية وهران، وأيضا سنتحدث على قضايا أخرى في هذا الحوار. إذن أول سؤال السيد شريف الوزاني معنا، ما هي أحوال مولودية وهران بعد شهرين من الحجر الصحي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، صحة عيدكم، عيد مبروك، اللهم تقبل منا ومنكم، للشعب الجزائري، الأمة الإسلامية، لسيبورتي تاعنا مولودية حمراوة. الحمد لله رانا نفوتوا في مرحلة، في هذه الأزمة صعيبة، مرحلة أزمة تاع كورونا. سي فري او ديبي مدينا دي بروغرام، ستاف تكنيك تاعنا مد لي بروغرام اللاعبين تاعنا باش يكونوا زعما في الفورما، والمدربين تاعنا كانوا اتصالات مع اللاعبين تاعهم وكلش. انا كان عندي اتصال بعض اللاعبين. ان شاء الله الحاله طولت بزاف، رانا في 3 موا. سي ديفيزي بور لي زاتليت، بور لي فوتبولور، بون في كاع سيتو لي جو كوليكتيف هادو سي ديفيسيل ليهم، وخاصة الحراس اللي هما اللي نضروا بزاف. دونك الله غالب، هذه سنة الحياة، هذه حاجة إلهية نصبروا لها. ربي يشفي المرضى، ربي يغفر الموتى، وربي يكون لنا مع بلادنا وبلاد المسلمين إن شاء الله بإذن الله. شوف زاني، إذا نعود إلى الوراء، مولودية وهران لعبت 22 جولة فيما هو أيضا لقاءات الكأس. كيف تقيم مشوار حتى الآن؟ والله بارابول شنو نقول لك، ما نقارنش، بصح نقول بدينا في ظروف صعبه. ما يخفالكش باللي عطاونا الفريق في لا فان جوان، وكاع لي زيكيب النوادي داروا لي ريكروتمون تاعهم. احنا اون ايساي بدينا لو 6 جويي، لقينا 13 لاعب في المولوديه اللي عندهم كونطرا، اللي مازال عندهم عقد مع الفريق. ما بغيناش نخدموا باسكو لاعبين بون نون سيرمون عندهم تجربه، وما كانش كاين لعبه في المارشي، وما عندناش، ما كانش عندنا لي موان، ستادير اكتويلمون ما كانش عندنا الاموال باش نجلبوا لاعبين كيما بغاهم زعما الاسماوات وكلش. الله غالب اون في كيما يقولوا ان ريكروتمون لا فيت، وكان مدروس مع الستاف تكنيك وكلش. خدمنا، صبرنا المشاكل وكلش. الحمد لله زعما درنا انطلاقه مليحه، ومن بعد شويه صار مشاكل في خاصه مشاكل النتائج، خاصه في الملعب تاعنا، وين كنا نضيعوا النقاط بزاف. وهذه حاجه من الحوايج تاع الكولسه الثانيه اللي خلاتنا اللي ما قدوش نديروا دي بو ريزولتا سوا الاكستيريور سوا سيرتو على الانتيريور اترافير، ماشي نقول كاع الحكام، اترافير كيلكو زاربيت اللي غلطوا ولا حقروا الفريق تاعنا. دونك شنو نقول بلي اون راتي بيردو 15 بوان في ستادنا، جبنا دي ريزولتا على الاكستيريور. عموما احنا الفريق تاعنا تمشى او ديبي لي ب 5 مليار 5 مليار 600. لي 5 مليار الاولى تاع لي بروك اللي نشكرهم، واللي مدوا لنا يد المساعده باش نديرنا بلي 5 مليار، درنا بها ريكروتمون قامت اللعبه هذيك 2 موا، والتوصيالي تاعي عطاوني لي 600 مليون. وما يخفالكش ثاني البلديه وين لا ولايه مسيو الولي عطانا ثاني لي 2 مليار اللي خلصنا بها ليتيج، خلصنا بها جات واحد 1 مليار 400 حتى 1 مليار 500 باش عطاونا لي ليسونس، تاع جدد. ودرنا بها ثاني درنا لونغاجمون وخلصنا العاب. ومن بعد كانوا دي سيفونسيون ستادير اللي دخلوا للفريق كاع،
سيتادير المولوديه خاص كاين الهاوي وكاين الشركه اللي يدخل الهاوي عند مسيو محيوي ومحيوي يفيريهم في الكونت تاع الشركه دخلت واحد 700 800 ولا بلوس ولا حنا من هاد كاع كسموه اون كيما دينا منها دخلت الشركه كو 1 مليار 500 دونك اون اسي دو جيري الشامبيون تاعنا الحمد لله جوكا ماتنا عندنا 30 بوان سي فري قلت لك راطينا 15 بوان فيها ثاني لاعبين وين دي فوا ما تبقاش تموتيفيهم كيما يموتيفيهم دوت كلوب اون ايسي دو التحفيزات الماليه اللي كانوا يلعبوا دور مي ماغي سا اللعابه وقفوا مع الفريق وقفوا معنا كرجال كدي دي بروفيسيونال ماغري كانت غلطات ماغري كانت اشكالات ماغري كان بعض المشاكل الفوا مي اون جيري والحمد لله. انا نشكر اللاعبين لا باسيونس تاعهم نشكر اللاعبين مام دي فوا ما نكونش راضي على المردود تاعهم ما نكونش راضي على المام التاخرات ولا لي زابسونس ولا لي كارت روج ولا هادو سي غراتوي وهادو يدخلوا في الواجبات تاع الفريق دونك هذه سي اون اكسبيريونس بور تو الموند الحمد لله جوسكا ماتنون في 22 ماتش عندنا 30 بوان نورمالمون رانا بارمي لي برومي بارمي لي 3 برومي كيما قلت لك الكولاسه ثاني لعب الدور الكبير وما يخفلكش ثاني اللاعبين تاعنا ما قديناش نحفزوهم بزاف راهم يسالوا دون لي 6 7 موا كيما هكا بون كاين 5 كاين 5 6 دونك ما قديناش انا اوطو مدير اداري ماشي ان بريزيدون مولديه صافي 8 موا ما عندهاش ان بريزيدون وهذه كنا نقول منها سي بور سا شاك فوا نقول بلي il nous faut les moyens et il faut لنا شركه حجم المولديه الور انا حاجه اللي تدخل نكون نقسمها على اللاعبين دونك ما كاش حاجه اللي دخلت ودرتها دو كوتي او كونترال قسمت على اللاعبين راهم على بالهم هذا اللي خلاو الفريق اللاعبين ما يسالوا 6 موا الو كو كما قلعولناش لي سوم تيل كو سيور 600 مليون تيل كو لي جوار تاع لاماتور ما نذكرش اسمائهم وانتم على بالكم قالوا لنا بريسك واحد 700 1 مليار 789 مليون قالوا لنا 300 مليون تاع على جوار ثاني في الشركه قالوا لنا هذيك اللي قلتها قالوها لنا في لاماتور في الشركه ثاني قالوا لنا 1 مليار 300 بلا ما نذكرش اسمائهم راهم معروفين ثاني الو كو بلاس 5 مليار دونك كون دروك هذه السميه قسمنا على اللعابه راه كاين اللي خالص 3 موا كاين 4 موا كره مينيموم خالصين 5 ولا 6 كره مسالونا او موا 2 موا دونك والحمد لله ربي يسترها ربي النيه كاين الناس اللي عاونونا في الخفاء نشكر ثاني مدير الشباب الرياضه ثاني عاوننا بالبزاف ساعدنا كيما ساعد لي زاسوسيسيون في وقت ثاني ما مسؤول ولي كان تدخل تاع ثاني تدخل ورجله با ما دو بروبليم بور المولديه وان شاء الله يكون توجور المزيد ومولديه تقارب منها المزيد ان شاء الله باذن الله. نعود ايضا نبقى في الجانب الرياضي. ألا تظنون أن الإقصاء في كأس الجمهورية يبقى هو النقطة السوداء هذه السنة؟ والله احنا اوتوك امسيو وخاصة نعرفوا كل شيء في احنا كأس الجمهورية احنا اوتوك امسيو كفريق كنادي كبير عريق وكلش كمدينة اللي تحب الكأس الجزائر وصافي بيان لونطون من 96 ما ديناهاش وكنا نوصلوا للادوار ستاد دومي فينال ومتقدمه ونقصوا وهذا العام سانسيرمون انا شاك راني نبغي لا كوب دالجيري باسكو لا بروميير فوا تاعي في المسيو كانت كوب دالجيري جافي 17 اون دمي مع الدي ان سي دونك هذه عندها شام طابق اكثر من الشامبيون ونعرف البيبليك تاعنا والمدينه تاعنا والمنطقه تاعنا الغرب يبغوا لا كوب دالجيري سكو في الوغ كو جي سي تو مع الستاف تكنيك نعطوا المؤهلات نعطوا التشجيعات اللاعبين تاعنا وقد ما نجموا باش نروحوا اون فينال وندو هاد لا كوب دالجيري ماشي نروحوا باش ندوها درنا كاع البوسيبل ربي ما كتبهاش خصنا مع نادي محترم كان عنده اراده اكثر من تاعنا نلعب في استاده
بالك ضيعنا فرص، ارتكبنا ثاني غلطات. لا كوب دالجيري هي تختار، مشيت تختارها، مي كومام الا اخترت ثاني تكون فولونتير، ثاني تبروفوكي هاد لا شونس في هاد لا كوب دالجيري. ان شاء الله باذن الله الفيان دو النجوم المولديه تولي الامجاد تاعها السنوات تاعها ان شاء الله باذن الله بالتضافر تاع تو الموند. سي فري غاتني بزاف كيما غاد لي سيبورتير، غات اللاعبين، غات الاداره، غات الستاف تكنيك، مي هذه سنه الحياه. الله غالب. تكلمنا سي طاهر عدة مرات حول إمكانية عودة البطولة، وأنت قلت لي أنا مدرب طموح ونتمنى دائما نحقق الهدف تاعي والهدف تاع الفريق اللي هو احتلال إحدى المراتب الأولى. مازال راك شاد في الطموح؟ والله أنا إذا البطولة أنا قلت أنا بديت في نادي كما يقول لك أمبيسيو ملي كانت عندي 14 مينيم 17 جافي كوب دارجي. هذا الفريق عريق، احترام عليه كبير، عنده لاعبين لعبوا فيه قدامى كلمة الله يرحمهم، وكاين اللي مازال حيين الله يحفظهم. دونك علمونا هاد لومبيسيون. دونك مام حرام الثقافة تاعنا حنا، حرام ماشي نقولوا حرام، ما يليقش نقولوا نلعبوا على المانتيان، لا ما نكونش مليح توجور يفو جوي لي بريمي رول. سارت من الديبي د سيزون ماغري كان عندنا لي مشاكل ماليه، مشاكل في لي كومبارتيمون، الانسجام ما كانش كاين، لي زوتوماتيزم ما كانش، لي ماريا لي موان ما كانش كاينين، ماتيريال بيداغوجي ما كانش كاين. مي جيسي باش نمد الميساج للعابه تاعنا والستاف تكنيك تاعنا، نمدها باللي يفو جوي لي بريمي رول. الحمد لله زعما اون ايسي ميم راه باقي 8 ماتش توجور اون ايساي مع الستاف تكنيك، مع اون ايساي دو كلاسي بارمي لي 4 بريمي. بوركوا با نعرف بلي سي ديفيسيل، وي سي ديفيسيل، مي يفو جوي. عندنا اون ايكيب، عندنا قاعده، عندنا ثقافه، عندنا ملعب زبانه، عندنا جمهور الله يبارك. دونك وهذا الفريق تاعنا يستاهل غير الخير. دونك سي بور سا توجور شوي دي فوا سيفير مع اللاعبين، باسكو il faut être parmi les 4 premiers, il faut mettre le maximum. لا ربي ما كتبهاش، نعم جاي نعاودو نخدمو ونديرو ان بون جروب ونخدمو بور لي بريمي رول، بوركوا با لا كوب دالجيري. مي باقي 8 ماتش ان شاء الله ونساي ان شاء الله ربي الاولى يبعد لنا البلاء هذا الوباء ان شاء الله باذن الله. وان شاء الله بدات الشامبيون دونك تماك نعاودو نبريبارو لي 8 ماتش تاعنا ان شاء الله. مي سا سا ديفيسيل، التوقيف تبدا ديفيسيل سيتي سيرتو كي نبداو صافي 3 موا اللاعبين ما بداوش. دونك التركيز، المعنويات، لي زوبجيكتيف تما شغل دخل مام نشوفوا اللعابه طرافال لا تيلي هكا ولا نهضروا معاهم راني اونتريني مي يونترينيش كما يتريني مع الكوليكتيف مع الجروب. فيها تحضيرات بدنيه، فيها بسيكولوجيه، فيها تكنيكيه، فيها بزاف صوالح، وفيها لا كومبيتيسيون تلعب دور. ما الكومبيتيسيون المستوى يطلع. دونك صافي 3 موا وهادي جامي اكزيستس، ومن بعد تروبري الشامبيون سي ديفيسيل. دونك نقولها باللي ميم التوقف سي ديفيسيل، يفو يقعدوا في طاوله ونخمو بور لافونير بور الفوتبول تاعنا تاني. بون هاي لي فرونسي راهم حبسوا وبالك يبداو حتى الموا دوكتوبر ولا موا دو سبتمبر. بون شفنا لي زالمون بداو، بصح لي زالمون ولا لي زوروبيان عندهم لي موان لينا، السون دو فورماسيون تاعهم كي داير، اجراءات الوقايه كاينه في الفيسير قبل ما تدخل المركز، في الفيسير في التيران، في بزاف صوالح. دونك احنا باش نوصلوا لي زوروبيان يا ربي 20 طون ولا وصلنا. دونك سي ديفيسيل، مي يفو بيان نخمو غايه ونكونوا ساج بور سيرتو الوقايه. ضيع شامبيون بصح ما ضيعش ارواح ثاني. دونك كيما عندناش هادو لي موان يفو بيان بونسي تاع الصحه تاعنا، يخمو غايه، المسؤولين تاعنا يخمو غايه، وان شاء الله كي تبدا دون دي بون كونديسيون ان شاء الله بور تو الموند. شوف مزاني، هناك قضيه مستحقات اللاعبين كما قلت خرجوا رجال 7 اشهر. نشكرهم. كيف الان سوف تتعاملون كما يقول لك بالملموس مع هؤلاء اللاعبين؟ والله زعما سي ديفيسيل، سي فري داروا فينا ثقه وكلش، تمشاو لنا وراهم مشكورين،
مشكورين خاصة معنا مع الكلوب مع لي سيبورتر تاني وقفوا معنا وكلش. سي فري رانا عاطينهم من البداية 3 موا، كنا نعطيه 4 موا، لي بتي سالير كان يوصل 4 5. سيتادير اون اساي الحاجة اللي تدخل، ورانا كنا تاني نتوشو كلكو سبونسور الله غالب ما عطاوناش لي سبونسور ابار لو غرو سبونسور اللي ساعدنا ونشكروه هو لومبالا مغرب لومبالاج هذا مغرب اللي نشكرو بزاف اللي دا الفئات الصغرى كاع هو سيتادير راهم خالصين تل مود جو تل مود مارس راهم خالصين كاع لي كاتيجوري لي زونترينور لي سوانيور لي ميدسان لي كاد ماتيريال كاع راهم خالصين اللي عاونا بالبزاف. تبقى من ناحيه اللاعبين اللي قلت لك وستاف تكنيك تاني اللي راهم يسالوا دون لي 6 موا كيما هكا تل مود فان فيفري نقول مود مارس، حنا نقول مود فيفري باسكو في مارس لعبنا ان ماتش لعبنا النص. دونك احنا كاداره رانا نخدموا فيها في شركه ستاد الدراهم اللي يدخلوا رانا نعطوهم لهم ورانا نبوجوا اغوشي ادروات نتوجو هادو لي سبونسور. مام ريسامون كنا توجو صافي 3 موا كنا نحكوا مع لي بروك كانوا يعطونا حصه زعما بنريغلو لي بروبليم بها تاع اللاعبين كاع مالوريزمون دخلت هذه الازمه عطاونا زعما وراهم مشكورين حقيقه راهم مشكورين عطاونا نصيب اللي ما يكفيش اللاعبين كاع وحكينا لهم ودرنا لهم سيتياسيون. احنا ما قراوش ستادي ما قراناش هما يعيطونا قلنا لي 5 مليار لي 8 مليار سي دو بيان او كونترال درنا لي سيتياسيون شغل ان بتي بيلون هكا وحنا ما عندناش بيلون عندنا لي سيتياسيون درناهم لي سيتياسيون فوالا 8 مليار وعطيناهم ميم لي سبونسور ولا ولايه لي سيفونسيون واش عطاونا لي اون غرو لي 15 مليار اللي دخلتنا في لي كاس تاع الشركه شدنا بها ما دخلتناش 21 مليار ما دخلتناش 20 مليار حنا شركه بالك دخلت من الهاوي للشركه مي اوطون كو شركه تاع الام سي يو دخلت لي 15 مليار 100 دوماج مارشينا الكونطا تاعنا راحت لنا منها 1 مليار 300 ولات منها 13 مليار جينا بها. دونك هاد المشاكل رانا نقول للاعبين تاعنا سي بور سا توجور ندد توجور لي زوتوريتي لوكال تاعنا يزيدوا يساعدونا. مسيو الوالي راه يبذل مجهود ونشكروه في هذا الباساج. جو سي كو راه واقف في مرحله ازمه تاع كورونا ما عندها لي زاسوسيون وحنا تاني معاهم. دونك راه يبذل مجهود هو تاني وان شاء الله تاني يساعد المولديه وثقه كبيره راه في لي زوتوريتي تاعنا. حاجه اللي قلتها لبروك ان شاء الله هي تكون شركه مالكه تكون كما يقولوا اكسيون ماجوريتير وان شاء الله ميم لي زاكسيون تاعنا يحطوا لي بيلون تاعهم باش المولوديه تكون اون بي وتكون دون دي بون كونديسيون. ولهذا توشينا اوكسيا دروات باش نخلصوا هاد اللعبه بين قبل ما يدخل رمضان. في رمضان كنا توجو نجرو مع الاداره تاعنا نبوجو باش نخلصوهم ولا غالب ما دخلوش دراهم. سي بور سا راه عندنا هذا الاشكال. نبقى في الجانب الاداري. طافت قضيه اخرى وهي قضيه تسديد اموال كافالي. في اخر الاخبار تقول ان كافالي يريد امواله بالعمله الصعبه. كيف سوف تتعاملون مع هذا الموقف؟ والله سيسيرمون انا صافي بيان لونطون بغيت نريبوندي وما كاش عندي لحد بالك لا دينيير فوا في رمضان كنت غادي نريبوندي ديريكت كانت عندي دروا دو ريبونس مع الهداف ما ريبونديش شويه اشكالات بون نخليها. سي فري هذه القضيه ماشي البروبليم تاعنا هنايا وحنا انا كي جيت المولوديه جيت اوتوكو ديريكتور جينيرال مدير اداري ما جيتش كونت رئيس يدير باسيف يا اكتيف ولا هذا كافالي جو سي كو سي في المولوديه كيما بصح لا لوجيك تقول بلي ملي جينا وحنا نريغلو لي بروبليم تاع لي زاريري سيتادير غير تدخل حاجه يدو منها يدخل حاجه يدو ورانا خايفين ثاني. دونك هذا مسيو كافالي راه عنده رسلنا في اكتوبر في نوفمبر باللي راني نسال طون دارجون لي 2 موا الوغ كو حنا على بالكم بلي حنا ما عندناش باساسيون دو كونسين ما كاش عندنا جوسكا ماتنو ما عندناش باساسيون دو كونسين. كي ندوموندو ورقه يعطوني ورقه تاع خالص بون خالص 2 موا و 3 ميزون دومور. اسكو لي 3 ميزون دومور avec des chartes تاع خالص 2 موا نربحوا بها في لا فيفا. الوغ كو كان هنايا هو كان هنايا وشاف الكناوي
كان هنا وشاف الكناوي وشكا في لا فيفا ودار 6 باج. جاتنا هذيك الشكايه تاعه، وكنا قادرين هنا الاداره السابقه كانت هنا قادره تعطيه امو. لكن اليوم الاداره الحاليه هي مطالبه بتسديد كافالي بدون عوده الى الوراء. كيف غادي يتعاملون مع هذا الموقف الان؟ ضروري خاصه ان اوني اوبليجي صاي اوني اوبليجي غادي ما نخلصوش. مولوديه غادي تروح لا ريكروتمون سا سبو تروح لها لي 3 بوين بصح ستادير علاه نوصلوا المولوديه هذا الحرج باش توصلش للوزاني غادي توصل المولوديه. علاه هادو اللي دراهم اللي غادي نعطوهم كافالي نعطوهم اللعابه ما نعطوهمش كافالي. كنا قاعدين نعطوه لي 150 مليون ولا 300 مليون ماشي يروح لا فيفا ويولي يخلصوه بالبروت تولي 700 ولا تولي 850 كيما هكا. هذا من العمله الصعبه. وفي الكونترا تاعها دايرين باللي يخلص اون 90% اون اورو سيتادي 150 مليون منها تعطيه 90% منها اورو. وزيد كل مولوديه ما طيحش راه عندها كونترا وراه صرح بها شكروها باللي عندي ان كونترا في 23000 اورو. دونك هذا التسيير ماشي تاعنا حنا اون سي دو ستادير باش ما نخلوش مولوديه يقولوا عليه 3 بوين. اون ايساي دو ما ستادير باش تقول دير ريكروتمون راه في اتجاه صحيح. رانا مرغومين الفريق راه مرغوم باش يخلص يسدد المستحقات تاع كافالي. دونك غادي نسدوهم وراه فيها كيما يقول لك في الطريق الصحيح ان شاء الله باذن الله باش المولوديه ما يصيرهاش الاضرار باش ما يقولوهاش لي بوين ولا يقولوا لا ولا ريكروتمون. ان شاء الله نريقلوا هذا البروبليم. من المعلوم انك كنت في فتره راحه وانك كنت تتابع اخبار البطوله الجزائريه. هناك قضيه ايضا هي قضيه تسريب صوتي لاحد المسيرين. كيف كان رد فعل شريف الوزاني عندما سمع هذا التسجيل؟ والله فريق سيف زعما ولا نقولوا هذا النادي عالمي كبير عنده بوكو تيتو كلش ما يسحقش هذه قاع الضجه هذه. انا نلوم بزاف بوكو بلوس هذا اللي مد التسجيل هذا ودار المشاكل في البطوله تاعنا ودار المشاكل الفريق عريق وكلش. وهذا الدكتور جينيرال هذا شفنا منه الخير ملي جا للصيف مد يد مساعده. كانت الفريق كان عندهم فريق عندهم لاعبين عندهم كتله ما شاء الله. كان عندهم مشاكل داخليه مشاكل ماليه وكلش. جاب التدعيم جاب لنا جاب ان اونترينور عرف كي يتاقلم في الشامبيون عرف كي يجيب الاكسبيريونس تاعه وين وقفوا الفريق تاعهم وردوه دوزيام باس بوركوا با ينافس على البطوله ثاني. دونك انا اكتوالمون ما عندناش المعطيات على هذا السوجي على هذه القضيه. ما قدوش نعرفوا ورانا نشوفوا الاحداث اطرافير القنوات. احنا نعرفوا باللي هذا الفريق فريق وفاق ستيف لونطونت فريق عالمي عنده بوكو تيتر فرح الشعب الجزائري. عنده دي غران زونترينور فاتوا فيه دي غران ديريجون. مام هذا المدير الاداري اللي جاب معنويات كبار ووقف لي كيف خرجها من المشاكل تاعها ردها تلعب لي في الميرور. دونك احنا ما عندناش المعطيات باش ندخلوا في هذه القضيه. وما يخفالكش الكولاسه ماشي من دروك الكولاسه صافي صافي بيان لونطون صافي الفوتبول بالك في الاوروب كاين كولاسه راهي جوفنتوس والمارسيليا ثاني صاروا المشاكل. وحنا المولوديه احنا بكري هذاك في مولوديه وهران عشنا ضحيه لهذا المولوديه. كان ضحيه في بزاف في الكولاسه في سنوات الثمانينات ولا في السبعينات ولا خاصه في التسعينات. انا كنت في التسعينات راحت لنا دو شامبيونات الفو دير لا فيريتي. كان ما كانش زايد في هذاك الوقت. كان اللي ما كانش يعقل على هذاك الوقت. مي احنا اون فيكو داولنا حقنا داولنا دو تيتر بالكولاسه. احنا كان عندنا مرحوم قاسم بالامام كان يقول لنا باللي
الدراهم اللي يدوهم اكوشي ادروات يدوهم اللعابه تاعنا و سي فري اون افي اون غروند ايكيب 95 16 17 2000 اون افي اون غروند ايكيب ما خافوش وقبل هذه كانت 94 92 13 دينا دو شامبيون نورمالمون التسعينات تاع المولوديه طهران باريسبي كاع لي زيكيب تاعنا كاع لي زيكيب باريسبي مي هذيك العشريه تقدر تقول فيها المولوديه وصلت دو فوا دومي فينال جو وصلت دو فوا ديت شامبيون كوب دارجيلي خسرنا كوب دارجيلي 98 3 كوب اراب خسرنا كوب دلالي دينا كوب دلالي خسرنا كوب دلالي وراحت لنا دو شامبيون 95 98 راحت لنا دو شامبيون بالكولاسه الفو دي لا فيريتي دونك ماناش نكذبوا على روحنا دونك اللي ما يعقلش ولا يعقل وسكت ما عندناش دي بروف مي الله غالب ما غاش تحبس هذه الكولاسه مام هذا العام ما عندنا اون ايكيب متواضعه اون ايكيب اللي ما عندهاش لي مويان اون ايكيب اللي زعما دي جوار اللي خاصهم الاكسبيريونس مي ماغري سا داروا المجهود داروا بزاف صوالح مي الغلطات تاع الحكام وهما اللي يكسرونا هما اللي خلاونا زعما ما نكونوش في المراتب الاولى ما انا جيتي فيكتيم جيتي كي نوليت نقول لا فيريتي نقول نديفوندي الكلوب تاعي تسبوندي دو فوا الوغ كو لي زاربيت ما تسبوندوش يقول لك ما داروش رابور الوغ كو شاك دو فوا تسبوندا وخطره تسبوندي ما تخرج ما با الفيسير هذه اللي غاتني حياتي فوتبول ما تسبونديش كيما تسبوندي اون كو ديريجون ولا اون طونك اونترينور دونك هذه اللي غاتني بون كاين عدل سي سور كاين ربي سي سور حنا نقولوا حسبي الله ونعم الوكيل جميع اللي تعمد الخطا كاع نخرجوا ومسامح كريم بصح حاجه متعمده ما نسمحولهاش باسكو حنايا الفريق تاعنا راهي غاسبي الفريق تاعنا راهي ستادير عندها طموحات الوغ كو نشوفوا هاد الصوالح كيما كولاسات تحطم النادي تحطم الاداره تحطم المدينه لي سيبورتر نقولوا حرام دونك ان شاء الله باذن الله المسؤولين تاعنا يديروا بعين الاعتبار هاد الصوالح وما نحقروش لي بتيت زيكيب تاني ما نحقروهمش خاطر شفنا ميم لي بتيت زيكيب يلعبوا دو بو فوتبول وكلش وما عندهمش لي مويان باش يمتنوا في هذه الناسيونال دونك نتمنى ان شاء الله من المسؤولين يدوا هذه لا كونسيديراسيون هذه القضيه يدوها بعنايه تامه.